السلام عليكم ورحمة الله. من عدة سنوات إلى يومنا هذا عندي مشكلة بسيطة في السيارة، واللي هي منقدرش نقفلها ونفتحها. يعني السيارة ما فيهاش ألارم، ومفتاح السيارة هو فقط مفتاح التشغيل، بينما الأبواب أقفالها متغيرة وما عنديش المفتاح متاعها. فلهذا قررت إن شاء الله خلينا ندلعها هالمسكينة ونركب لها جهاز ألارم. طبعا جهاز الألارم موجود أشكال وأنواع في السوق، لكن أنا قررت أن نصمم جهاز ألارم بروحي، بيكون من نوع بصمة، يعني فتح وتقفيل وتشغيل السيارة كلها عن طريق الزر بدون أي مفتاح. ففي الفيديو هذا راح تشوف كيف صممنا الألارم وركبناه في السيارة، وراح نتكلم بصفة عامة عن نظام الحماية في السيارة. خلينا نتكلم أول شيء على الموضوع من الناحية النظرية. عندنا في جهاز الارم العادي التقليدي اللي هو مش البصمة، عبارة عن الارم فيه ازرار ويبعث على تردد عادة ما يكون 315 او 433 ميجا هرتز. واول ما الراجل يضغط البطمة بتاع الارم هنا بيرسل كود او شفرة بيستقبلها جهاز الارم في السيارة، وبفك التشفير في حالة الشفرة مشت تمام، وبشوف شنو هو الكود وبيطبق الامر سواء فتح بيبان او غيره. لكن في نظام البصمة عندنا نفس الشيء، لكن عندنا حاجة زايدة، وعندنا تردد تاني زايد اللي هو اللو فريكونسي، عادة يكون 125 كيلو هرتز. اللي يصير ان الشخص لما يجي يضغط على الزر متاع السيارة، الزر اللي يكون موجود في الباب، هنا السيارة راح ترسل رسالة على تردد 125 كيلو هرتز. وهذا شكل انتنة عادة يكون متاع ال 125 كيلو هرتز، زي الترانسميتنج انتنة تكون راكبة في السيارة وترسل تردد. التردد هذا يستقبل جهاز الارم صغير، وجهاز الارم صغير عادة يكون فيه انتنة زي هذه زي اللي شايفينها قدامكم، عبارة عن انتنة 3D يستقبلها جهاز الالارم ويشوف الشفره. طبعا في حاله شفره موافقه وكذا، الجهاز الالارم راح يرسل تردد ثاني، والتردد العادي اللي نعرفوه 315 ميجا هرتز او 433 راح يرسل للسياره، وبتتم العمليه زي الالارم عادي انه في يشوف في كود ولا. يعني هنا الموضوع اللي زايد عندنا ان التردد اللو فريكونسي والانتنه هذه. وعندنا نفس الشيء لما تضغط على زر تشغيل السيارة، كذلك الارم راح يرسل رسالة على تردد 125 كيلو هرتز، ويستقبل الالارم في حالة الارم متاع السيارة وكذا، والشفرة كل شيء تمام راح يرد عليه، وهذا يستقبل شفرة كل شيء تمام. يعني هنا تم الاوثنتيكيشن او تمت عملية الموافقة بين السيارة والالارم، وتاخذ الصلاحية متاع تشغيل السيارة بشكل طبيعي. وتوا خلينا نجول الجانب العملي. اول شيء بنستحقوا زوز لوحات الكترونيه، واحده اللي بتركب في السياره نفسها، والثاني الارم الصغير اللي بيركب في المفتاح. فانا استخدمت سوفت وير ايجل باش نصمم لوحه الكترونيه او البي سي بي، وزي ما شايفين الديزاين هذا قدامكم، وزي ما شايفين هذا الشكل النهائي للوحه. فقمت برساله لشركه جي ال سي بي سي بي اللي تطبع في البي سي بيات او اللوحات الالكترونيه، واللي طبعت لي اللوحه بعثتها لي في وقت سريع. وراح نخليكم الرابط متاع الشركه تحت في الديسكربشن، وكذلك راح نخليكم رابط لجميع ملفات التصاميم متاع المشروع تحت في الديسكربشن. وهذه شكل اللوحات الالكترونيه لما وصلت لي. اللوحة الكبيرة هذه هي الالارم اللي بركب في السيارة، القطعة اللي بتكون داخل السيارة نفسها زي ما شايفين. واللوحة الصغيرة هذه هي الالارم اللي بتعلق في المفاتيح او اللي فيه الازرار واللي بيستخدم باليد. وبعد ما وصلتني البي سي بي او اللوحة الالكترونية وجميع العناصر، هنا بدأت في عملية اللحم باش نجمع اللوحة مع بعضها. وهذه الاي سي اللي تشوفها قدامكم هي عبارة عن مايكرو كنترولر او متحكم، واللي هي عبارة عن متحكم 8 بت من شركة مايكرو تشيب، وهي راح نبرمجها لاحقا ومنزل فيها الكود متاع الالارم، وتلقوا جميع الاكواد تحت في الديسكربشن. وتوا نترككم لبعض المقاطع لعملية الحام وتركيب القطع الالكترونية. وزي ما عارفين ان السيارات اللي يشتغلوا بنظام البصمه الزر متاعها يكون في مقبض الباب، لكن بما ان في سيارتي ما فيش مكان كويس نركب الزر في المقبض، واصلا ما عنديش زر بالحجم كويس والمقاس الكويس اللي يركب في المقبض، فلهذا قررت نستخدم طريقه اخرى بدل الزر العادي، واللي هي طريقه الطرق او النوكينج. راح نستخدم قطعة من البيزو زي الموجودة في الصورة، واللي هي وظيفتها تحول الحركة الميكانيكية إلى حركة كهربائية، والحركة الميكانيكية هنا راح تكون عندي اهتزازات جاية من الطرق، فبيولد إشارة كهربائية صغيرة، وباستخدام دائرة بسيطة من أوب أمب راح نحول الإشارة الصغيرة هذه الى اشاره يفهمها المايكرو كنترولر او المعالج اللي عندي. والاختصار المساحات غلفت الدائره الالكترونيه بشويه صمغ حراري، واختزلتها مع سلك الحساس، فالحساس في النهايه راح يعطيني 3 اسلاك نوصلهم طول باللوحه متاعي. وهيك تقريبا نكون كملت كل شيء، وهذه صوره للجهاز النهائي او الفاينل برودكت. طبعا راح تلاحظوا بعض الوايرات او الاسلاك، لان البي سي بي هذه اول فيرجن او اول طبعه،
ففي بعض الاخطاء في اللوحة، ودرت لها شوية رواقية على اسلاك. قبل ما نركبها للسيارة خلينا ندير شرح بسيط. اول شيء عندنا البيك مايكرو كنترولر، هذه عبارة عن العقل المدبر متاع الجهاز، وبنزلوا فيها الكود او البرمجة متاع الجهاز. والقطعة الفوق اللي على اليسار اللي طلع منها سلك اسود هي ريسيفر المستقبلي 433 ميجا هرتز، والسلك الاسود اللي طلع منها هو عبارة عن انتنة، والتشيب اللي تحتها هي الديكودر متاع الاشارة. الزوز الاي سيات هذو عبارة عن ترانزستورز محطوطات في اري، يعني مجموعة ترانزستورز محطوطة في تشيب واحدة. وهنا عندي ريليز. طبعا شنو وظيفة الريليز؟ انا عندي التيار عالي اللي بنتحكم فيه. شايفين الفتحة هذه بندخل فيها اسلاك متاع تيار عالي اللي هم اسلاك الاجنيشن والاي سي سي والجراوند وغيرها. فالتيار العالي هذا لازم نتحكم فيه عن طريق ريلي. وهذا عبارة عن فولت ريجوليتر اللي هو بياخذ 12 فولت او 14 فولت من السيارة، وبيعطيني 5 فولت لان الدارة تشتغل ب 5 فولت. وعندي معاه شوية كاباستر هنا باش يحافظوا على الاشارة كويسة، او باي باس كاباستر. وهذه القطعة الصغيرة عبارة عن مقاومات، يا اما بول اب وبول داون مقاومات، يا اما فولتج ديفايدر. والخمسة بنات هذا هم اللي بنستخدمهم باش نبرمج المايكرو كنترولر. القطعة الخارجية او المضيفكة هذه هي الدرايفر متاع الانتنة، لان تصميم البي سي بي كان في خطأ في درايفر الانتنة اللي المفروض يعطي اشارة للانتنة 125 كيلو هرتز، تكلمنا عليها في بداية الفيديو. فدرت لها قطعة خارجية استخدمت فيها موسفت وركبتها بالشكل هذا باش تعطينا تيار عالي للاشارة. هذه هي شكل الانتنة متاع 125 كيلو هرتز زي ما شايفينها، فيها سلكين. نهاية السلكين بنركبهم في الفتحة متاع الانتنة. طبعا السيارات عادة اما تكون فيها 2 او اكتر، لكن انا بنستخدم واحدة كفاية. وعندي هنا البوش ستارت بوتون اللي هي بنركبها في مكان المفتاح، وهذه البلاج او الفتحة متاعها حتى هي 4 او 5 اسلاك ممكن يركبوا. الفتحة هذه هي الموديفكة اللي درناها لحساس الطرق اللي بركب فيها مكان حساس الطرق. والفتحات هذا والكونكتر هذا اللي يركب فيهم الاسلاك العادية متاع الالارم. طبعا زي الالارم بيركبوا فيه اسلاك عادية متاع فتح وتقفيل الابواب، متاع الهاند بريك، متاع البريك العادي، وغيرها من الاسلاك المعروفة اللي تركب في اي الارم. وهذا شكل البي سي بي من تحت. زي ما ملاحظين الجهة اللي على اليمين كثافة اللحام قوية، لأن زي ما قلنا الجهة هذه بمر فيها تيار عالي، فخليت سمك الأسلاك أو اللحام كبير شوية باش يتحمل هذا التيار العالي، لأن أسلاك داخل البي سي بي ما تحملش تيار عالي. يلا توا خلينا نركبوه ونشوف وش الموضوع. مش راح نتكلم بالتفصيل على طريقة تركيب الألارم في السيارة، لكن زيها زي اي الارم نستحقوا مجموعة اسلاك، والاسلاك هي كالتالي: نبو سلك ارضي اول شيء جراوند، نبو سلك حي 12 او 14 فولت، سلكين اللي يفتحوا ويقفلوا الباب، طبعا يختلفوا السلكين فتح وتقفيل البواب حسب نوع السيارة، سلكين الاشارة او السيجنال لايت، سلك الهاند بريك، سلك الدور سويتش اللي هو يعرف الباب مفتوح او مقفل، وسلك البريك او الفرامل العادي، وسلك باش يعرف حالة المحرك شغالة او لا. انا اخذت سلك من مضخة الوقود. وهذا هم تقريبا الوايرات الصغيرة الأساسية في أي ألارم سيارة، ممكن يختلفوا بعض الشيء يزيدوا أو ينقصوا شوية. وبعدين عندنا 6 وايرات كبيرة. الوايرات الخمسة أو الستة الكبيرة هادو هم نفسهم ال5 وايرات اللي راكبين في مكان تركيب المفتاح في السيارة، وهم المسؤولين عن تشغيل الأكسسوري وتشغيل الإجنيشن وتشغيل السيارة وإطفائها. فاللي درت أنا فكيت الأسلاك هادو مكانهم، وأخذت من كل سلك ركبت عليه سلك وطولته وباش نوصله تحت بالألارم. يعني هنا الألارم صار عنده الصلاحية نفس صلاحية المفتاح، يعني يقدر يشغل ويطفي السيارة، يقدر يشغل اكسسوارز ويشغل اجنيشن. وهيك الأسلاك أصبحت جاهزة تركب الألارم طول بكل سلاسة. بنفك الباب باش نثبت الأنتنة متاع 125 كيلو هرتز داخل الباب. وتو خلي نركب حساس الطرق، واخترت ان نركبه في الزجاج الامامي في المكان هذا. جنب خويه حساس الضوء. واللي ما يعرفش حساس الضوء شنو يدير هنا، يشوف فيديو جهاز الضوء الاوتوماتيكي للسيارة، تلقاه تحت في الديسكريبشن. نثبته بالشكل التالي، وبناخذ مفتاح السيارة الاحتياطي ونقصه باش نركبه في السيارة، لانه بيقعد ثابت بشكل دائم باش الستيرنج او عجلة القيادة تكون مفتوحة وما تتقفلش. وفكيت الغطاء المكان اللي يركب فيه المفتاح، وثبت المفتاح بشكل دائم، وركبت زر البوش ستارت بالشكل التالي. وكملت كتابة الكود، وتلقوه تحت في رابط في ديسكريبشن. وهيك الملف صار جاهز ان ننزلوه في المايكرو كنترولر متاعنا، وننزلوه في المايكرو كنترولر باستخدام المبرمجة، وهيك الجهاز يكون كامل. وهذا الشكل النهائي للجهاز، وطبعا بنوصل له اسلاكه وبنركبه في السيارة.
وعندي هذا الالارم خلينا نتكلم عليه شويه. عندنا هذه الانتنه اللي تكلمنا عليها اللي هي 3 اكسس انتنه اكس واي زد، تستقبل على تردد 125 كيلو هرتز، وبالتالي الداتا اللي بتستقبلها بتبعتها للاي سي او التشيب. هذه التشيب هذه مختصه بالعمليه هذه وتستخدم في ريموتات السيارات. هي وظيفتها ان تدير ديكود او تاخذ الاشاره وتشوفها اذا كان وافقة المفتاح الشفرة او لا. اذا كان وافقة نعم تعطي اشارة سيجنال يعني اوت، اذا كان موافقتش طبعا حترفضها. وفيها هلبة ميزات تقدروا تقروا عليها تحت، راح اخليكم الرابط بتاعها كذلك في الديسكربشن، واللي يتم برمجتها عن طريق الاربع بنات هادو اللي مطلعهم. وهنا عندي ال HT12A اللي هو الانكودر معروف، هو بسيط وسهل جدا استخدامه، لكن طبعا عيبها ان مستوى الحماية فيه صفر، يعني حرفيا يمكن اختراق المستوى هذا من الحماية في خلال 3 و4 ثواني. وموصول معاه شوية أزرار وكذا، وهنا شوية دايودات وشوية مقاومات والعملية متاعها، وكلها تشتغل عن طريق بطارية 3 فولت، بطارية CR 2032 صغيرة 3 فولت هذه. وعندي هنا هذا الترانسميتر متاع ال 433 ميجا هرتز اللي تردد العالي، وراكب فيه الانتنة متاعها، وهنا طبعا ال LED. والمفروض ان الجهاز يكون عنده 3D كيسنج، لكن في الواقع ما درتلاش لا 3D ولا درت له كيسنج، فمبدئيا راح نخليه زي ما هو. جهاز الارم السيارة وظيفته الاولى تقريبا هو الحماية، لكن الجهاز اللي درت انا تقريبا مستوى الحماية فيه زيرو، وسهل جدا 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 اختراقه. لكن الفكرة انا في الفيديو هذا فقط انا قدرت نصمم جهاز الارم باستخدام التقنية متاع البي كي اي او الكيلس اندري، يعني التردد العالي، وهذه هي الفكرة من الموضوع كيف صممنا جهاز الارم. طبعا هو مش فاينل برودكت ومش جاهز للاستخدام، واكيد فيه اخطاء، لكن زي ما قلنا هذه الفكرة مبدئية. ان شاء الله اذا كان عجبكم الموضوع حابين تشوفوا فيديو تاني راح نطوره من الجهاز، في هلبة مزايا نقدر نضيفها له على مستوى الحماية، نقدر نقوي هلبة، وفي مزايا اخرى نقدر نضيفها له. لو حابين تشوفوا فيديو تاني يا ريت تقولوا لنا تحت في الكومنتات. وتوا حان وقت التجربة. اول شيء خلينا نجرب فتح وقفل الابواب عادي عن طريق الزر، وزي ما هو واضح شغال 100%. وتوا خلينا نجرب ميزة تشغيل السيارة عن بعد عن طريق ان نقعد ضغط على زر الارم فترة طويلة تقريبا 10 ثواني، فالسيارة المفروض تشتغل بروحها عن بعد، وكذلك الميزة هذه اشتغلت 100%. وتو خلينا نجرب طريقة فتح وقفل الأبواب من غير استخدام الألارم عن طريق الطرق. ويا سلام شغالة 100%. وممكن السيارة الأولى من نوعها في العالم الأبواب ينفتحوا عن طريق طرق الزجاج. وتو خلينا نجرب الزر. طبعا درتها زي بقية السيارات، يعني بدون ضغط على الفرامل، ضغطة واحدة للزر المفروض تشغل الاجنيشن والاكسسوري، وضغطة مرة تانية للزر المفروض تقفل الاجنيشن والاكسسوري. بينما ضغطة واحدة لما تكون عافصة على الفرامل المفروض السيارة تشتغل بروحها. ونقدر نغيروا طريقة التشغيل ونضيفوا ونمسحوا هالبحاجات، وهذه ميزة الالارم لنا قابل للبرمجة ونقدر نضيفوا اي افكار عندنا. ولحد هنا تقريبا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منها. لو حابين تشوفوا نسخة ثانية من الجهاز نطوروه اكتر ونعدلوا عليه اكتر، وياريت لو عندكم اي اقتراحات او استفسارات تكتبوا لنا تحت في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله.